ادارية بلديه ولا ولاية ولا كذا، ومجرد ما يلح في الطلب الاخر يقول له روح، يعني يتزايدوا في الكلام، بعد يقول له روح شكي لتبون. واه. خوك. واه. قول لهم حقرني رئيس البلديه، قول لهم حقرني رئيس البلدية. هاد التصرفات هذه اللي تعمر الحباس. والرئيس تبون شا قالنا؟ قال لك اودي اللي يقول لك روح شكي لتبون هذه هي اللي تعمر الحباس. سيد الرئيس ها وينا يتحدى فيك، قال لي روح الفوق، الفوق يقصد فيك انت، قال لي روح الفوق قول لهم راه حاقرني. Alors غير باش نفهمكم ليا في ربي يا جماعة، رسالتي الى كل الشعب الجزائري، partagez هذا الفيديو. ها شوف راني نجري في الغابة. المهم انا بومدين العربي من فرندا ولاية تيارت، كامل تعرفوني، انا مخرج وممثل. Bon انا عندي ظروف عائلية اللي ما يعرفهاش الشعب الجزائري، اللي اول مرة غادي نصارح بها. انا عندي والديه متسيبارين ملي كنت صغير، الام تاعي متزوجة.